يا سيدي كان لازم تشوفه لحكمت، كنت طقيت من الضحك، رح يموت رح يموت، قال ما ضل حدا وما اجى على المول. لك هو شو بده بهالفوتة؟ ليش بكيفه؟ غصبا عنه فينه ما يعمل هالمولد، الحكم داري اللي امرته. يا حبيبي عشنا وشفنا حكمت بيك عم يعمل مولد لانه السلطان طهر ابنه. خير هدهود، وين وصلتي بهالسفرية؟ هلال عيونه. بقول لك شي ما بتزعل مني؟ أنا شو ما حكيتي أنت ما بزعل مني. احكي اللي بقلبي. أنا خايفة يجي يوم وتطلع عم تضحك علي هلا. لا يا هدية لا، شو هالحكي ها؟ والله أنا قلت لك على اللي بقلبي. خايفة يجي يوم أندم على كل شيء. معقولة لك هلا؟ هلا شيت إنه تخافي، معك حق، بس هذا الحكي مو مع هلال الضباع. هدية انت وحدة من هدول. ان شاء الله بيقبروني هدول.